بما انه تحبون الاجواء الريفية فجبت لكم فيديو بالاجواء الريفية، ومادام انه هو الجو ربيعي ومقبلين على ربيع فجبت لكم هذا الفيديو. فعلا هو يدل على الربيع والاجواء الريفية، لكن أنا ما عندي الحيوانات البرية فجبت عوض عنهم القطط مالتي الجميلات. أتمنى يعجبكم، وهماتين تحفيز على يعني القعدة بالحدائق والراحة النفسية والهواء الطلق، فخليكم وياي. بعد قد حلو مكيف طالع وياي، طلعته خطية بالشمس وأنا هماتين. هذا اللي موجود، هذا أكلي اللي شفتوه، ما أقدر أكل أكثر من هذا. أشارككم بهذا الحامض، شراب يجنن والله. بالشمس في يعني شلون يعني حار، طيب قام يشرب ماي. هذه وايد يا عوض. باع الهوا، يعني شقد حلو واحد من يطلع بالحديقة ياكي القطط، يعني الحيوانات مالته وياه زين. همتين هن يعني يرتاحن وتضربهن الشمس، وهمتين يعني شوف الهوا يجنن والله. والله تمنيتكم وياي. شوف الحلوات هن شي يدن العسولات، هذا الحلويات مالتي تجنن، شوفوها بس دني طلعت بابا عشان ياركن، يعني والله في الشي حلو. من متعرف؟ طبعا اكو بزونة من كنا نروح الصالون، طبعا ان شاء الله انا مكملت الفيديو مال جولتنا بالصالونات مال اعظمية منصور زيونة، راح تشوفونه ان شاء الله. انا مكملته وراح انزله لو قبل هذا لو بعد هذا. فهماتين اتهم بزون ايش قد حلو والله. فاجا على رجلي زين وبدا يعني شلون والله فد حلو، انا مصورته. هذا رسل العوبة، شوفوها باع شلون راح لها يركض. والله ما اعرف ليش خايف من الحديقة، ما متعود والله، اول مرة طلع، صار له ساعة يعيط يصرخ. خو ذاك بس انفتح الباب. لا لا، مو زين عليه. خو ذاك بس انفتح الباب ركض والله. اريد اكل. لا ما تاكلين، تاكلين سب. شلون جويجن بعد بس الشلال ما مشغل. بقى بس انا اصير بنص الحديقة. اصوركم هاي الاورفيرا، شوفوها ايش قد حلوه، شبع ايش قد مفرخه وشلون كبرت ما شاء الله عليها. طبعا تجنن. هن صار هواي يحتاج يعني شنو ابدل السندانه مالتهن. يعني هذا هماتين حلو، بس هذا عندي الناس دا اشوفه والله كلش كبران، ده ما اعرف ليش ما يكبر عندي هوايه. هسه قلنا تنبدا سندانه.